في حراسة المرمى سيمو بورقادي الحارس الدولي السابق. وفي الدفاع كاين ناهيري غيبقى fixe، ناهيري غيبقى هنا باش لا ربح ال terrain وزاد بكره يعطي لهم الشبكة. هنا كاين زكريا حدراف غيطلع وغيهبط. هنا كاين ايوب سكومه غيطلع وغيهبط. وغنلعبوا بجوج ديال ال milieu اللي هما محسن متولي وعصام الراقي، حتى هما ما غنساوش راه غيعاونوا النهاري في ال défense. وياجور مهاجم وهمي mais راه غيطلع وغيهبط حتى هو. هادو هما السبعة الدراري اللي غيكونوا ان شاء الله بجهد الله رسميين. وبالنسبة للدراري التغييرات، ال deuxième goal غيكون مجيد الخال، وفي اللاعبين غيكون كون كانت الظروف وماعيز وسي سعيد فتاح ونادر اللي كيلعب في اسبانيا، ومحمد سعود لاعب ديال الفوتسال داخل القاعة تبارك الله، وفؤاد لاعب حتى هو كيلعب في اسبانيا مغربي. دابا نادر وفؤاد راه من اسبانيا يمثلوا المغرب. تبارك الله على السي مجيد الخال، تبارك الله على السي مجيد.